اسرع طريقه تقدر تعدل فيها الفيديو الحين، تفتح ال edit app، اضغط على زر الكاميرا. خلينا نقول تبي تضيف سكريبت سريع، تطق على زر السكريبت، تحط السكريبت مالك، بيكون السكريبت موجود قدامك، تطق record. تعرفوا على اللامبورجيني الجديدة كليا، تقدر تشوف انه قاعد يتحرك وياي. لامبورجيني كشفت عن الوحش ال hybrid مخصص للحلبات في اسبوع الموتير، blah blah blah. خربط، انا خربط. اذا طقيت stop يجيك تحت هني موجود عندك، ما تبي discard، عيد من جديد. مثلا لامبورجيني بتنتج منها 1963 وحده، قول هاي okay، اطق next، يجي هني عندك الفيديو موجود. تبي تضيف صوره في الخلفية وتبي تحكي عنها، تضغط مرة ثانية على الكاميرا، تختار green screen، بعدين تغير الخلفيه، خلينا نقول تضيف الخلفية هذه، وهي في الخلفية تقدر تحكي عنها، وبالصبعتين تقدر تكبر وتصغر شكلك، تحرك يمين يسار، تقدر تستخدم صبعتك الثانية وانت تاشر فوق على السيارة مثلا، تقدر تضغط على زر ال teleprompter تخليه فوق، تكلم عن السياره. تبي تغير الصوره، تضغط مرة ثانية على change background، ترى الصورة الثانية تغيرت الصوره. طيب، تبي تحط فيديو، شيل ال background، حط الفيديو اللي انت سجلته قبل. حطينا الفيديو، تطق record، تتكلم عن السياره، تقدر تقرا اللي على الشاشه، تقدر تشرح اللي موجود، امورك طيبه. تطق next، خلاص ينضاف عندك تحت. تجي تقصص الفيديو وتطق post، ما يبي لها شيء، سهلات. فلا تقول ان الموضوع صعب، ترى الموضوع سهل، ما يبي له شيء. ارفع الكاميرا، بد صور، تكلم، عيد عيد عيد، مره، مرتين، ثلاث. واذا تبي تتعلم اكثر brother عن هاي الموضوع وشلون تطلع امام الشاشة وشلون تتكلم وشلون تبني ثقه، تابعني.